يا اهلا بيكم. استمرار لحلقات كنا قدمناها قبل كده عشان نحاول نبسط مفاهيم القوانين المنظمه للعمل في مصر، واللي اتكلمنا فيها عن الاجازات في القانون وعن حقوق المراه العامله، واتكلمنا كمان عن سن المعاش في ظل قانون التامينات الاجتماعيه الجديد، وحلقات تانية كتير هتلاقوها موجوده في البلاي ليست الموجوده في اعلى الشاشه، وكمان هسيب لكم الرابط الخاص بالبلاي ليست موجود في وصف الفيديو، او كمان هتلاقيها في اول كومنت لو انت بتتفرج على الفيديو ده من فيسبوك. النهارده هتكون حلقه جديده واللي هنتكلم فيها عن ساعات العمل في القانون، وهنعرف الحد الادنى والاقصى لساعات العمل اليوميه، وهل في اي استثناءات على ساعات العمل دي، وهل لينا الحق في اي راتب اضافي لو اشتغلنا ساعات زياده عن الحد الاقصى المتحدد في القانون، وبيتحسب ازاي. الاسئله دي واكتر هنعرفها في حلقه النهارده، استنونا بعد الانترو. ايه هو الحد الادنى لساعات العمل؟ القانون محددش اي حد ادنى لساعات العمل اللي يعتبر الموظف بعدها كمل يوم عمل، بس في حد اقصى لساعات العمل حددته الماده 80 من القانون رقم 12 لسنه 2003، والحد الاقصى ده هو 8 ساعات عمل فعلي خلال اليوم، وحط خط تحت كلمه فعلي عشان هنرجع لها تاني خلال الفيديو، او 48 ساعه خلال الاسبوع. واللي نفهمه من كده ان ال 48 ساعه شغل ده لو ليك يوم واحد اجازه خلال الاسبوع، اما لو كان ليك يومين اجازه زي ان يكون شغلك اجازه جمعه وسبت او خميس وجمعه، ففي الحاله دي الحد الاقصى لساعات العمل خلال الاسبوع هيكون 40 ساعه بس، وده لان زي ما اتفقنا الحد الاقصى لساعات العمل خلال اليوم هو 8 ساعات بس. نرجع تاني ونسال ليه قلنا حط خط تحت كلمه ساعات عمل فعليه، وده لان وقت تناول الطعام وفترات الراحه ما بتدخلش ضمن ساعات العمل الفعليه. والسؤال هنا هيكون ايه هي فترات الراحه الالزاميه؟ الفترات دي حددتها الماده 81 من قانون العمل رقم 12 لسنه 2003، واللي الزمت اصحاب الاعمال ان خلال ساعات العمل يجب ان يتخللها فتره او اكتر للراحه وتناول الطعام ما تقلش في مجموعه عن ساعه. يعني مثلا ممكن الموظف يشتغل 3 ساعات متواصلين، بعد كده ياخد نص ساعه راحه ويرجع يشتغل 3 ساعات تانية وياخد نص ساعه راحه، وبعد كده يشتغل ساعتين ويروح، وبكده يكون اخد خلال اليوم ساعه كامله للراحه. طيب هل في تنظيم لساعات الراحه دي؟ طبعا في. نفس الماده دي اكدت ان ساعات الراحه يجب تنظيمها عشان الموظف ما يشتغلش لمده اكتر من 5 ساعات متصلين بدون فترة راحة. يعني مثلا ما ينفعش ياخد راحة بعد 6 ساعات شغل متواصلين، او انه يشتغل لمدة ساعة وبعد كده ياخد ساعة كاملة للراحة، عشان كده هيكون مضطر يشتغل 7 ساعات متواصلين بدون فترات راحة. طبعا فترات الراحة اللي نظمتها المادة 81 من قانون العمل ملهاش اي علاقة بفترات الراحة الخاصة بالعاملة اللي بترضع طفلها، واللي هي فترتين كل فترة منهم نص ساعة، ومن حق العاملة انها تضمهم في فترة واحدة وتاخد ساعة كاملة، واللي نظمتها المادة 93 من قانون العمل والمادة 71 من قانون الطفل، واللي بالمناسبة بيكونوا محسوبين من وقت العمل. وعشان تعرف اكتر عن حقوق المرأة العاملة شوف حلقة المرأة والعمل والقانون، هسيب لك الرابط بتاعها في المصادر. سامعك يا اللي بتسأل، يعني هو موضوع الراحة ده ملوش اي استثناءات؟ الحقيقة ان له استثناءات، استثناءين تحديدا. الاول هو الشغل بدون فترة راحة، والتاني هو اللي فترة الراحة فيه بتتحسب من ضمن ساعات العمل الفعلية، وهنتكلم على كل استثناء بشيء من التفصيل. بخصوص الاستثناء الخاص بالشغل بدون فترات راحة، فده مش بمزاج صاحب العمل او المدير ولا حتى بمزاجك انت كموظف، ولكن الاستثناء ده منصوص عليه حصرا في القرار الوزاري رقم 122 لسنة 2003، واللي جه في مادته الاولى يجب استمرار العمل دون فترة راحة في الحالات والاعمال الاتية، وبعد كده عدد القرار 21 وظيفة وعمل ذكرهم على سبيل الحصر. وعشان وقت الحلقة وعشان ما تملش هذكر امثلة من الوظائف دي، وبقية الوظائف والاعمال هتلاقيها موجودة في المصادر في وصف الفيديو، ومنها العمل في وحدات المياه والنور والصرف الصحي واعمال النظافه والحراسه، العمل في اداره الالات المولده للقوى المحركه، العمل في المستشفيات والمصحات ودور العلاج الاخرى. زي ما اتفقنا بقيه الوظائف هتلاقيها في المصادر، مع التاكيد على ان الموظفين والعمال في الوظائف دي من حقهم ياكلوا او يشربوا خلال ساعات العمل بعض الوجبات الخفيفه، يعني سندوتش كده على الماشي، وده طبعا مش جدعانه مني، ولكن ده اللي نصت عليه الماده الثانيه من نفس القرار. الاستثناء الثاني واللي كان فيه وقت الراحه بيتم احتسابه من وقت العمل الفعلي تم النص عليه برضه في نفس القرار رقم 122 لسنة 2003، واللي جه في مادته الثالثة يمنح العاملين في الأعمال الشاقة أو المرهقة الموضحة فيما يلي فترة أو أكتر للراحة لا تقل في مجموعة عن ساعة تحسب من وقت العمل الفعلي. وعدت بعد كده 18 وظيفة وعمل على سبيل الحصر، هنقول بعضهم وبقيتهم برضه هتلاقيهم في المصادر، ومنها العمل في الأفران المعدل صهر المواد المعدنية أو تكريرها وإنضاجها، صناعة المفرقعات أو الأعمال المتعلقة بيها، إذابة الزجاج وإنضاجه. كده نكون اتكلمنا عن الحد الأقصى
الاقصى لساعات العمل وهو 8 ساعات خلال اليوم، وكمان الحد الادنى لوقت الراحه واللي ما ينفعش يقل في مجموعه عن ساعه. بس ايه هو الحد الاقصى اللي ممكن الموظف يفضل فيه في مقر العمل بعد تنظيم ساعات العمل وفترات الراحه؟ القانون نظم الجزئيه دي عشان ياكد انه في كل الاحوال ما ينفعش الموظف يستمر في مكان العمل بعد حساب ساعات العمل وفترات الراحه لمده اكتر من 10 ساعات، مع وجود استثناء تم النص عليه في القرار الوزاري رقم 115 لسنه 2003 والمتعلق بالوظائف اللي بيكون الوقت فيها متقطع بطبيعته. والقرار نص على 10 وظائف على سبيل الحصر، هنقول بعضها والباقي برضه هتلاقيه في المصادر، ومنها نقل الركاب او البضائع بطريق البر او السكك الحديديه او بالطرق المائيه الداخليه او بالجو، ويدخل في ذلك العمل بالمطارات. كمان اعمال ربط البواخر والانوار الكاشفه واصلاح السفن اثناء مرورها بقناه السويس. وزي ما قلنا بقيه الوظائف دي هتلاقيها موجوده في المصادر. بس لازم ناخد بالنا ان في كل الاحوال ما ينفعش وقت بقاء الموظف في مكان العمل يزيد عن 12 ساعه حتى مع الوظائف المستثناه بنص القرار رقم 115 لسنه 2003. نيجي دلوقتي لسؤال مهم، هل ممكن ساعات العمل الفعليه تزيد عن الحد الاقصى المنصوص عليه في القانون واللي احنا بنسميها عاده بالعمل الاضافي؟ الحقيقه ان القانون اجاز العمل الاضافي بشروط، ولكن مع الاسف كتير من الشركات والمؤسسات في مصر ما بتطبقش الشروط دي. اولا العمل الاضافي ده بيكون لمواجهه ظروف استثنائيه، يعني ما ينفعش يكون طبيعه شغلك انك كل يوم بتشتغل اضافي، والظروف الاستثنائيه دي زي الجرد السنوي او ظروف تقفيل السنه الماليه. اما الاشتراطات اللي الزم بيها القانون اصحاب الاعمال، اول حاجه انه يبلغ مكتب العمل كتابه بانه محتاج يشغل الموظفين ساعات عمل اضافيه وياخد موافقه كتابيه على التشغيل ده. تاني حاجه انه في كل الاحوال ما ينفعش يزيد ساعات العمل الفعليه عن 10 ساعات عمل، ونفهم من كده ان ساعات العمل الاضافيه ما ينفعش تزيد عن ساعتين عمل في اليوم. اخيرا والاهم انه يصرف للموظفين مقابل نقدي عن ساعات العمل الاضافيه دي، واللي بتكون وفقا للقانون بالنسبه لساعات العمل النهاريه فالساعه بتكون مستحقه بقيمه ساعه و35%، اما الاضافي اللي بيتم خلال ساعات الليل فالساعه فيه بتكون بساعه و70%. وبالمناسبه في القانون العبره في الليل او النهار بوقت شروق وغروب الشمس. وخليك عارف لو في اتفاق افضل من كده منصوص عليه في عقد العمل الخاص بيك او في اتفاقيه عمل جماعيه فصاحب العمل ملزم ينفذ الاتفاق ده، زي ان يكون منصوص على صرف اي ساعه اضافي بساعتين. وبكده نكون اتكلمنا في حلقه النهارده عن حقوقك في ساعات العمل اليوميه في المنشاه. وافتكر ان كل اللي قلناه بخصوص حقوقك والتزاماتك بخصوص ساعات العمل وايام الراحه والاجازات لازم صاحب العمل يعلقه في مكان ظاهر بيتجمع فيه العمال، وكمان اماكن دخولهم وخروجهم. وبكده تكون خلصت حلقتنا. ما تنساش اللايك والشير، ولو عندكم اي اسئله تاني سيبوها لي في الكومنتات، ولو عايزين تشوفونا تاني اشتركوا في القناه. سلام.